صباح الخير. اليوم طلعت لنا الشمس بس لمعة، الحمد لله مدفية بس نفسها. الجو ثلج -1، كلش باردة، بس انه اليوم حلو انه طالعة الشمس. فقررنا انا وست امل انه نشوي. رحنا على السريع تسوقنا وجبنا الشغلات اللي نريد نشويها. كل واحد طبعا يحب شي، ناس تحب تكة لحم، ناس تحب تكة دجاج، ناس تحب الريش، ناس جناح، فكل واحد يحب شي. فجبناها كليتها وهسه راح ابدا احضرها. بس كان عندي التكة دجاج والجناح من البارحة بالليل، قطعت الصدر سويته تكة، يعني شلون قطع، خلينا نقول شقف على قولتهم، وتبلتها وبيتتها بالبراد. فاليوم بس راح نشويها، بس اللحم واللية والريش هسه راح ابدي بيها. هنا بديت اشيش تكة لحم، سويتها نفس طريقة والدي حبيبي الله يحفظه. يخلي كان شو مثلا 3 قطع لحم وقطعة لية، ويرجع يخلي 3 قطع لحم حسب طبعا طول الشيش همينه. فأنا اليوم سويت نفس طريقته. هنا حضرت الشيش، خليت لحم وشحم مثل بابي الجناحات، وهاي هنا عندي كم قطعة شحم راح اسوي وحدها. هاي ما ادري وين كان عقلي، كنت يعني الدنيا ليش هيك مسويتها هالكبر، ما اعرف والله يعني شنو القصة. انا من الليل تبلتها وقطعتها، يعني هسه هنا مال اللحم قطعة اللحم حلوة ومرتبة، بس ليش التكة هيك والله ما ادري، كنت نعسانة وما ادري بروحي. هنا المناقل، بس البس باردة ثلج يمه. هاي المناقل، هاي المنقلة جبتها من العراق، تخبل حبيبتي. بس المشكلة يعني جبت الفحم ويا المادة، المادة ظلت بالسيارة نسيناها، فما قاعد اقدر اشغل المنقلة. يا الله يا الله بدأت تطلع الشمس. هاي هنا الجناح مال الدجاج خليته بهاي السباية نشويها، فضحنا الدنيا. وكل وكل حبيبي اذا تريد. انا هسه دا اهفف، لا تخاف. بعد الشوي والهوسة والحرق، لو أصور وجهي والفحم اللي بوجهي، الصخام، احنا نقول له صخام، انتوا شو تقولوا له؟ شحار. شحار؟ شحار، احنا نقول له صخام. هسه راح نشرب شاي شوية وكليتشة، لا معمول هم يقولوا له. صارت الساعة 7 وبعدني أشوي، بحيث هاي المنقلة شلعت قلبنا. هالشغلات وبعد همنا اكو بالصينية من غير احنا واقفين قمنا ناكل، يعني برد الاكل. من الصبح قاعد نشوي وكل ساعة تطفي المنقلة، كل ساعة تطفي المنقلة، شلعت قلبي. اخر شي بالصدفة بابي خابرنا من العراق وقدري قال له نونو من الصبح لحد الان تحاول تشوي وكل ساعة تطفي المنقله. فهو سالني قال لي بابا شنو حطيتي انتي؟ قلت له والله بابي حطيت فحم وشعلته للفحم واشتعل. قلت له بس كل ساعة تطفي. فقال لي على مادة ما اعرف شنو هي، هم عندهم بالعراق. قلت له ما عندي. فقال لي زين okay، جربي كلينس، حطي كلينس بين الفحمات وشوفي. والله انا حطيت الكلينس واشتعلت المنقله شعل، باع الجمر شلونه يخبط، حاسه بنفسي قاعدة بالبدو. اللي يسمعني عبالك كنت عايشه وياهم، ما اعرف شلون عيشتهم، ما ادري، بس هيك حسيت. هذا الشحم ليا، الدهن على قولة امل، الدهن هسه مال شو اسمه، قوري، نسيت حتى اسمه، مال قوري شاي هيل، وينحط على هالفحم شلون طعم يصير. جو ثلج -1 يمكن، بس المنقلة مدفيتني. صار لنا احنا يمكن 3 ايام متفقين على الشوي، نشتري الكذا ونجيب الكذا ونحط الفحم ونجيب المنقل والمدري شنو. المنقل طبعا من العراق، تخربنا ضحك حبيبتي فدوى الله، والله سوت شغل. المهم فقاعدين دا نشوي، يعني صار لنا المهم 3 ايام احنا نتفق ونجمع بالشغلات. اخر شيء احنا دا نشوي وكان اشوف الجيران حطوا المنقله وشوا، ويمكن كل الحطه مالتهم وشو ما طول ساعة، وراها فتحوا اغاني والجهال قاموا يلعبون بالحديقه. قلت سبحان الله، احنا كله بشلعان القلب احترق هذا. لا زين okay زين، احنا كله بشلعان القلب وهم بسرعة حطوها للمنقله، شووا خلصوا فتحوا الاغاني لعبوا الجهال وفاتوا. يلا ما بقى شيء، بس بقى هذا الشيش مال الدهن على قولة امل، دهن ما ادري ايش تقول له، دهن، ونخلص.